السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا فيديو جديد اليوم إن شاء الله ومعلومة جديدة. غنشارك معكم اليوم هاد غي ناتشور بحكم دابا رحنا في فصل الشتاء والبرد وأغلبية الوليدات كيكحبوا، وأغلبية الوليدات كتكون عندهم هذيك الكحبة اللي كتكون عامرة. فنهضروا شوية على هاد غي ناتشور، نهضروا على طريقة الاستعمال، نهضروا على لاياش كيصلح وشكون هما الوليدات اللي ما غاديينش ياخذوا. فعلى بركه الله غادي نبداو. كيف ما كنعرفوا ديجا هضرت لكم على غي ناتشور. غي ناتشور واحد السيرو اللي فيه واحد الماده سميتها الكاربوسيستين. اول حاجه كنعطيوهم لوليداتنا هذا من عامين والفوق. حنا ديجا كنا في لا فارماسي كنا كنعطيو الوليدات اللي عندهم قل من عامين، ولكن جاتنا واحد لا نوت بانه ولا يعني ما بقيناش كنعطيو نهائيا قل من عامين الا الا كانت عندنا، يعني الا كان الطبيب هو اللي كاتبها في لوردونونس فديك الساعه كنعطيو، لان ملي كتجيك اوردونونس كنعطيو. اللي بغيت نقول لكم وهو هذا ديال لا توغرا، يعني الكحبه اللي كتكون عامره، يعني السعال اللي كيكون عامر، الصدر كيكون عامر للوليدات، كتكون الكخاشه وما كيقدروش يخرجوها، يعني ما كيقدروش يحيدوا ديك الكخاشه بحكم بان الوليدات الصغار. بزاف الاخوات كيقولوا لي واش غي ناتشور يعني كافي، واش هاد السيرو كافي لوليداتنا؟ كتبقى على حساب كل وليد والحاله ديالو. فكاين اللي كتكون عنده غير الكحبه يعني عامره، ما عنده لا سخانه، ما عندوش هذاك الصفار ديال الصدر ديالو، وما عندوش هذاك يعني هذاك النويف ديالو كيكون عامر. هنا يمكن ليا الا كانت الكحبه عامره يمكن ليا نعطي غير ناتشور بوحديتو فيه الكربوسيسين كافي باش يخرج لينا هذاك الشيء اللي في الصدر، يعني ديك الخشه وهذاك النخيمه وهذاك الكحبه اللي كتكون عامره في الصدر. كنعطيو واحد الكوير في الصباح وفي 12 وفي الليل، ونقدروا نزيدوا واحد الكوير فاش يدخل الفراش ديالو. كنمشيو على هذا التريتمون واحد 4 ايام 5 ايام حتى كيولي مزيان. الوغ الا كانت عنده الكحبه وكانت عنده فيها السخانه، فهنا والسخانه كتطلع وكتهبط، هنا كنعطيو الباراسيتامول. الا شفنا الوليدات عندهم السخانه 38 كنعطيو الباراسيتامول بحال الشكل تاع دوليبران، بانالجيك، بارونتال. كنزيدو معاها لي بوبروفين بحال الشكل تاع الغونتيل، بحال الشكل تاع بروفين، وبحال الشكل تاع انترالجيس. هنا كنبقاو نخافوا ليهم كل 4 سوايع اولا 5 سوايع كنعطيهم حاجه واحد 24 ساعه باش كنشوفوا هذيك السخانه واش كتهبط. بطبيعه الحال مع هذا السيرو ديال الكحبه كنبقاو نعطيو هذا التريتمون. الا شفنا الوليدات ما حيداتش منهم الكحبه وحنا كنعطيو هذا التريتمون فهنا ضروري اونتيبيوتيك. اذا هنا لونتيبيوتيك ما لان الوليد ما كيبقاش يقدر يخوي الصدر ديالو، وهذاك الكخاشه ملي كيبقى في الصدر او لا هذاك الميكروب ملي كيبقى في الصدر كيتعفن، كتولي عندنا واحد الانفيكسيون في الصدر. تما خصنا ضروري واحد لونتيبيوتيك البنات. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي راه نويفات ولادنا كيكون عندهم هذاك النويف، يعني كيكون هكا كيكون نويف مخنوق، فهنا استعملوا لهم ستيغيمار هذاك الماء البحر باش كتنفسوهم من النيوفه ديالهم اولا من الانف ديالهم البنات. بالنسبه لغي ناتشور الثمن ديالو كيدير 18 درهم ونص. هذا كياخذوا يعني غير لي زونفون، كياخذوا غير الوليدات الصغار. الكبار راه كاين نوع اخر كيدير 30 درهم، من بعد نشاركو معكم، ولكن اللي كيهمنا حنا اليوم في هذا الفيديو هما بالنسبه للوليدات الصغار. فهذا غي ناتشور كيف ما قلت لكم ديال لا توغرا او لا توغراس على حساب كحبه عامره، وهو اكسبكتورون هو راه كيخرج يعني كيخوي الصدر. هادو هما المعلومات واقيلا اللي خصني نقول لكم. حاجه اخرى كيف ما قلت لكم غادي نتبعوا واحد 4 ايام 5 ايام حتى 6 ايام. حاجه اخرى اللي كنأكد عليها ودائما كنبغي نقولها لكم وكنسى، هو السيرو اون فوا كنفتحوها البنات فما كنفوتوش فيه شهر. يعني الا بقات عندك شي شويه في السيرو فما فيها باس كتخليها، ولكن كتكتبي لا دات هنايا، كنكتبوا لا دات هنايا وقتاش فتحناه باش كيبقى شهر وكنحيدوه. بزاف السيدات هنا نوريكم السيدات اللي كيقولوا لي لا راه بحال دابا هذه فيها لو 4 2025 يعني في شهر 4 2025 راه هكا، يعني قبل ما انا غادا نفتحو كيكون باقي مزيان كيبقى عندي هاد لاضات، ولكن اون فوا غنفتحو شهر، اون فوا غنفتحوها البنات شهر ما تفوتوش فيه شهر صافي كيترمى. نتوما بقاوش تكتبوا التاريخ باش ملي كيلحق عليه هذاك الشهر كيترمى، لان بزاف انا اصلا كيجيو عندي لا فارماسي كيقولوا لي واش السيرو لا حليناه شهرين 3 شهور كيبقى خدام. لا غير شهر البنات.
يعني ملي كيبقى هو وكتعطي ليه من مورا داك الشهر كيولي كيدير ليه شي ميكروب في المصيرنات ديالو وما كيحيد ليه لا كحبه لا والو. اذا البنات كنتمنى هذا الفيديو اللي شاركته معكم ينال الرضا ديالكم. كيف ما قلت لكم غي ناتيول ديال الكحبه اللي كتكون عامره عند الوليدات نعطيهم واحد الكبير حتى 3 المرات في النهار. وكذلك البنات ما تنساوش لا فييفر، ما تنساوش السخانه، دائما راقبوا وليداتكم لان الكحبه بعض الخطرات سيرتو في الليل اللي كيبقاو يكحبوا فكتطلع عليهم شويه السخانه. وحاجه اخرى اللي غنأكد عليها هو الماء، ضروري نشربوا وليداتنا الماء. هنا سال الفيديو ديالنا، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو الجاي والسلام عليكم.